Salam alaikum. Alors, نشوفوا هذا l'exercice هذا. Bien sûr, toujours, nous sommes toujours en triphasé. Alors, هنا عندنا un réseau. Donc, في الأول بدا كيهضر لي على الريزو. اللي عندي واحد الريزو 230 بمعنى آخر اش كيعني ملي كنشوف 230 يعني كنشوف الثانية هذه ب وهذه راه هي لا طونسيون كومبوزي ياك. دونك هذه هي بي راه هي لا طونسيون كومبوزي. دونك اي هي 400 صافي. فيما نبغي دابا اي راه هي 400. لا فريكونس توجور هي 50 هرتز. قال لك اليمون 3 موتور تريفازي ايكيليبري. دونك شحال من موتور عندي هنايا؟ عندي ثلاثه لي شارج. عندي الموتور ام 1 وعندي الموتور ام 2 الموتور ام 3. كل موتور كيعطيني لا بويسونس ابسوربي ديالو. لا بويسونس ابسوربي ماشي ايتيل هادي. ولو فاكتور دو بويسونس ديال كل موتور صافي. الموتور بيان سور راه واحد لا شارج اللي هي اندكتيف. La première question est un bilan de puissance. Il y a de calculer les puissances actives, les puissances réactives ou les puissances apparentes fournies totales. Ça fait fournies bien sûr par cette installation. Alors, بين دابا القضية. شوف بالنسبة لا puissance c'est clair. Le moteur M1 il consomme 3 kW donc il est 3000. Le moteur M2 il consomme 2 kW donc il est 2000. Donc غتكتب 2000 حيت نورمالمون مبغا بالوات. الموتور M3 il consomme 3000 واtt bien sûr. بالنسبه لا بويسونس رياكتيف كيو بغينا دابا كيو. كيفاش نلقى كيو دابا؟ كيو كيفاش غنلقاها؟ كيو بيان سور بجوج علاقات ممكن نلقاها بحال يعني في التريفازي. اما بغا سين 3 اي فوا اي سينوس في ياك، اولا نلقاها بيان سور بالعلاقه اللي معروفه بي فوا طونجون دو في صافي. فين غنلقى المشكل هنا؟ علاش بيان سور غادي نخدم بهادي؟ علاش غادي نخدم بهادو ما غاديش نخدم بالفوقانيه؟ لانه تو سامبلومون ما عنديش لو كورون اي. لو كورون اي ما عنديش صافي. دونك اوتوماتيكمون نخدم بهاد لا ريلاسيون هي اللي مزيانه ليا صافي. الوغ شوف بالنسبه لهادي اش غنكتب هنا؟ نورمالمون هاد الموتور ام 1 راه عنده ان بويسونس رياكتيف كي 1 وعنده ان بويسونس رياكتيف كي 2 وهذا عنده ان بويسونس رياكتيف كي 3. الوغ دابا بغيت كي 1 اش غندير؟ غنكتب بحال هكا. دونك كي 1 اللي كنخلي بالي انا نورمالمون دايره هي بي 1. هادي بي 1 وهادي بي 2 وهادي بي 3. بغيت كي 1 اوتوماتيكمون هي بي 1 فوا طونجونت ديال في 1 صافي. دابا جو رومبلاس. شنو بي 1؟ بي 1 بيان سور هي 3000 هي 3000. دونك هي 3000 فوا طونجونت. شوف كنحل القوس وكنشدو او ميم طون. باش كنقلب انا كنقلب في 1. شنو في 1 من هنا؟ شنو في 1 من هنا؟ ناخذ لا كولور اخر. شنو في 1؟ في 1 راه هي كوسينوس موان 1 كوسينوس موان 1 ديال 0.8. دونك هنا بيان سور خصني نحط في 1 بمعنى اخر غنمشي هادشي كامل نحطو هنا صافي. دونك اش غنكتب هنا؟ غنكتب تو سامبلومون غنكتب هنا بيان سور ناخذ هاد الكولور هاد الروج هذا. دونك غنكتب هنا كوسينوس موان 1 ديال 0.8 صافي. اي je fais l'application numérique. bien sûr انا ملي درت l'application numérique خرجت ليا Q1. انا غنديرها هنا بيان سور هكا. مشيت ل Q1 دابا مبقاش عندي ليسباس فين نكتبها. دونك هادي هي Q1 نكتبها فين نكتبها؟ ما عنديش فين نكتبها صراحه. خرجت ليا 2250 فار صافي. نورمالمون عطينيها بالفار. دو ميم بغيت دابا Q2 نفس العمليه. Q2 هي P2 طونجونت في 2 وغنمشي نجبد في 2 من هنا من هاد العمليه من هاد البلاصه هادي. اي جو في لابليكاسيون نوميريك غتلقاو vous allez trouver 1763,83 فار. بغيت كي 3 نفس الطريقه عاوتاني. دونك كي 3 هي بي 3 طونجونت في 3. دونك عاوتاني عندك بي 3 هي 3 كيلو وبغيتي في 3 غتجبدها من هنا. سيتادير غدير اش؟ غدير كوس موان 1 ديال 0.85. vous faites l'application numérique vous allez trouver 5873,06. دابا لونسومبل يعني اش بغينا؟ لا بويسونس اكتيف توتال دابا بحال قلتي بي توتال وهذه بحال قلتي كيو توتال صافي. هما سموها بي و كيو.
Alors بغيتي بي 1 bien sûr هنا on va appliquer بوشغو، يعني غنجمع هاد بي 1 زائد بي 2 زائد بي 3. دونك بي هي المجموع ديالو 3000 زائد 2000 هي 5000 زائد 3000 هي 8000، دونك سي 8000 وات. صافي هنا كتبين ديجا الوات. بغيت كيو دونك جو بوشغو aussi je peux former les puissances réactives. donc هي كيو 1. donc هنا عاوتاني بغيت كيو توتال، donc c'est assez simple، c'est Q1 plus Q2 plus Q3 et je trouve 5000 pardon هنا ما غتلقاوش 5000 هنا ديال التوتال هادي، هنا غتلقاو 1859,23 عارفين حتى التوتال ملي غديرو Q1 زائد Q2 زائد Q3 ديك الساعة غتلقاو 5863,06. فوالا و كنكونو سالينا تقريبا مع لا كيسيون رقم 1. دابا بغينا اس بيان سور غنحسبوها بيان سور بلا غاسين كاري ديال بي او كاري بلس كيو او كاري. لاحظ معايا كون تصور معايا عندي هنا اس 1 وهنا عندي اس 2 وهنا عندي اس 3 وبغيت اس توتال، راه خطا، ما يمكنش، راه اس توتال راه تخالف اس 1 بلس اس 2 بلس اس 3. علاش؟ لان اس راه سي ان غروندور اللي هو كومبلكس. صافي دونك هادي ميمكنش ديروها فيما تبغي تحسب اس، حسبها بهاد لا فورمول هادي ديال الغاسين كاري بهاد لا فورمول هادي. فيما تبغي تحسب اس حسبها بهاد لا فورمول. صافي دونك ملي غديرو لابليكاسيون نيميريك غادي تلقاو 9924,35 فولت امبير. Très bien. D'abord, il y a un cosinus de phi. Cosinus de phi, c'est assez simple. Donc, c'est PLS. Donc, automatiquement, vous allez trouver 0,8. Parfait. Donc, l'application numérique déjà indique. Donc, Brigitte PP, donc il y a 8000. S, il y a 9924,35. Vous faites l'application numérique, vous allez trouver 0,8. متأكدوا من هاد صافي المهم 0.8 AR لان هذيك AR ممكن نزيدها كوحده ديال الكورفي لونيتي ديال الكورفي لان لاباغاي ديالي لان l'installation l'aspect général ديالها inductive. Après il nous demande de calculer la valeur efficace de l'intensité de courant, calculer la valeur efficace de l'intensité efficace du courant de ligne dans les fils de ligne. بغينا اي غنجبدوها من الاحسن نجبدوها من اس. صافي نقدر نجبدها من شوف فهاد اي هادي نقدر نجبدها من بي، نقدر نجبدها من كيو، نقدر نجبدها من اس. احسن وحده هي اس. الوغ اش كنعرف انا؟ كنعرفو حنا بان اس في تريفازيه غاسين دو 3 اي فوا اي. دونك شنو اي؟ هي اس على غاسين دو 3 اي، و اف هنايا هي الراسين كاري ديال بي او كاري بلس كيو او كاري سور اس. ديجا عندي، علاش غنعاود نحسبها من جديد؟ اس هي لقيتها ديجا، هاهي اس ديجا عندي انا هي هادي، هاهي اس لقيتها. دونك هي شحال؟ هي 9924,35 سور لا غاسين دو 3 ديال يو ديجا قلنا في الاول ملي لقينا لي نونشي لقينا هي 400. دونك انا لقيت 14,32 امبير. هذا هو الكورون دو لين. Alors après la question numéro 4, mesurer la puissance active totale absorbée par cette installation en utilisant. Pour mesurer la puissance active totale absorbée par cette installation, on utilise la méthode des 2 wattmètres. Ça fait. السؤال الاول قال لك دوني لو مونتاج دو سو مونتاج. دونك تكون ديجا عرفت انت لا ميثود دو 2 wattmètres شفنا بيان سيغ في الكول. دونك بالنسبه لا ميثود دو 2 wattmètres اش كيكون عندي؟ كيكون عندي هنايا الريدو ديالي ثلاثه لي فاز. دونك L1 L2 L3 هذا هو الريزو. وهنا كتكون عندي بيان سيغ واحد لا شارج ياك. هنا كتكون عندي واحد قال لك انا دوني لو شيما ديال المونتاج، نقدر ندير لها انا بحال هكا يعني المهم واحد لانستالاسيون كبيره في هذوك لي 3 موتور. صافي نقدر ندير لها بحال هكا ممكن. المهم خارجين منها هذه لانستالاسيون ديالي انا خارجين منها 3 فاز لانه باقي ما عارفينش لو كوبلاج ديال هاد لي موتور هادو. صافي نقدر كاع نقاد احسن ندير انا هكا. باردون نقدر كاع نقاد باش يبان لكم مزيان يعني ديك لانستالاسيون كيديرها من الداخل. ها هما لي فاز ديالي جبتهم هنا. ابخي هنا لي فاز ديالي
دونك الموتور الاول ديالي هو هذا الموتور الاول. دونك ندير لي 3 موتور باش يبانوا ليا مزيان. ها الموتور الاول، هذا الموتور numéro 1، هذا الموتور numéro 2 et de même هذا الموتور numéro 3. دونك هذه هي لا شارج ديالي. دونك هنا M1 وهذا الموتور M2 وهذا الموتور M3. الوغ لا ميثود دو وات متر من سميتها كتعرف بانه خاصك اش 2 وات متر. دونك البروميي وات متر هو غنديرو هنا و الدوزيام وات متر باغ اكزومبل نديرو هنا. صافي. لافاز 3 كتمشي مع لافاز 3 ديريكتومون. شوف ديجا واحد القضيه ديال الوات متر راه عنده 4 لي بور، جوج ديال السيركوي كورون جوج ديال السيركوي طونسيون، 4 لي بور اللي عنده. هذا هو الوات متر، هذا هو الوات متر. صافي. دابا جو في لا كونيكسيون. نديرو دابا لا كونيكسيون. شوف لافاز 3 كتمشي عند لافاز 3 نيشان، لافاز 1 كتدخل للسيركوي كورون ياك كتعاود تخرج هنا، لافاز 2 كتدخل للسيركوي كورون وكتعاود تخرج هنا ياك. بالنسبه للسيركوي طونسيون بيان سور خاص يكونوا اون باراليل. شوف دابا الكورون درتو اون سيري ياك كندخل هذاك ونعاود نخرجو، ولكن بالنسبه للسيركوي طونسيون ياك ضروري خاص نديرهم اون باراليل. يعني هذا كيجي هنا وهاد البورون كتجي هنا وهادشي اللي بقى كينزل لافاز 3، هادشي اللي بقى كينزل لافاز 3. دونك هذا هو المونتاج. دونك هاد الوات متر الاول هاد الوات متر الاول ناخذ شي كل اخرى باش ما نكلفكمش. هاد الوات متر الاول هذا كيحسب ليا سكون ابيل بي 13. ما معنى بي 13؟ يعني لا بويسونس كونسومي باغ لا فاز 1 بارابور لا فاز 3. وهذا اش كيعبر ليا هاد الوات متر الثاني هاد الوات متر الثاني كيعبر ليا بي دو 3. شنو هي بي دو 3؟ هي لا بويسونس كونسومي باغ لا فاز 2 بارابور لا فاز 3. دونك لاحظ معايا ديما كاينه 3 هنا وكاينه 3 هنا، يعني لا ميزور سو في بارابور على فاز 3. لا فاز 3 هي ريفيرونس. صافي. دونك هذا هو المونتاج. وبيان سور ديجا حنا كنعرفوا بانه لا بويسونس توتال راه هي بي 13 بلس بي 23. بي 13 هي لانديكاسيون تاع البروميي وات متر و بي 23 هي لانديكاسيون تاع الدوزيام وات متر. و كيو توتال بيان سور ما هي الا غاسين 3 ديال بي 13 موان بي 23. صافي. دونك هذه بيان سور هي بي توتال وهذه هي كيو توتال. وكاين بيان سور غادي دابا دابا رابيل تاع لا ميثود دي دوات متر. حاجه اخرى عاوتاني خصكم تعرفوها كنا قلنا في الكور، وهو انه بي 13 و بي 23 هاد دي زانديكاسيون عندهم واحد دو ريلاسيون. بي 13 هي اي فوا اي كوسينوس ديال في موان 30 دوغري، انا غنخليها بالدوغري، وهذه هي اي فوا اي كوسينوس ديال في بلس 30 دوغري. صافي. دونك هادو هما لي زانديكاسيون بيان سور بي 23 بي 13 و بي 23. صافي. هادو هما لي غولاسيون وهادشي اللي كنا بيان سور شفنا في لا ميثود دي دوات متر. هادشي كامل اللي خاصك تكون عارف بيان سور في لا ميثود دي دوات متر. اين فوا تسمع ميثود دي دوات متر خاصك بيان سور تكون ضابط هادشي دابا اللي كتبتو. هادي هي لا ميثود دي دو وات متر. صافي. الوغ هنا شوف معايا هذيك بي 23. شوف هذيك بي 23 كاين اللي كيسميها، شوف غنجيو هنا، هذيك بي 23 كاين اللي كيسميها غير بي 1 وكاين اللي كيسميها بي ا، كل واش كيسميها. هذيك بي 23 بي 23 هذه بي 13 الاولى بيان باردون، وهذه بي 23. بي 23 كاين اللي كيسميها بي 2 وكاين اللي كيسميها بي بي، هذه كاين اللي كيسميها اوميغا 1 وهذه كيسميها اوميغا 2. هادو سميات صافي. يعني ماشي بالضروره خصك تلقى بي 13 بي 23. هذا نوطاسيون، هادشي نوطاسيون على حساب التمرين. صافي. نكملوا. الوغ هنا شنو قال لك هنا بيان سور قال لك كالكولي الوغ لي زانديكاسيون بورتي باغ لي دو وات متر بي 13 و بي 23. كيفاش نحسبوهم؟ دو ميثود. شوف اما نخدم هادو نيشان، نخدم هاد القواعد نيشان، نقدر نخدم هادو نيشان. بغيت بي 13 نخدم هادي وبغيت بي 23 نخدم هادي. اش غيخصني؟ غتخصني حاجه وحده وهي في دو ديفازاج. مي غنجبد غنجبدو من كوس في. واش كوس في عندي؟ اييه كوس في هو عندي هو 0.8. دونك دابا الا عندي كوس في هو 0.8 شنو هو في؟ واش نقدر نجبد في شنو هو؟ ناخذ شي كود بين شنو في دابا في هذه الحاله؟ شنو في هي
كوسينوس موان 1,008. نقدر نحسبها كاع، غالبا كتخرج هذه 36 دوغري. صافي. دونك كوسينوس موان 1,008 هي 36.86. دونك هادي شناهي دابا اللي لقيت دابا؟ هادي هي في. صافي. انا دابا لقيت في. صافي ونجي نعوض هنا نيشان. صافي وكديت ليكزارسيس. بغيت دابا بي 13 غنكتب بحال هكا. دونك شناهي بي 13؟ غنكتب بحال هكا بي 13 هي او بيان سور هي 400. دونك 400. هنا لا طونسيون سامبل. اتونسيون هنا رجعوا معايا للكور، شوفوا معايا باش تفهموا مزيان. هادي فوالا. شوفوا معايا الريزيمي. فوالا هادي لا طونسيون سي لا طونسيون كومبوزي. دونك هنا كتكون عندي لا طونسيون كومبوزي. صافي. دونك ديجا نعرف لا طونسيون كومبوزي ماشي لا طونسيون سامبل، باردون. دونك صافي. دونك انا عارف انا هي 400. ها هي 400. وعارف الكورون عندي ولا ما عنديش الكورون تا هو ديجا حسبته هو 14.32. وفي ديالي ها هي حسبتها لقيتها 36. ها هي شتا لقيتها 36.86. صافي كندير الكالكول. هادي لا بروميير ميثود ياك. لا دوزيام ميثود نقدر كاع نستعملو سكون ابل سيستيم، نظم. نديرو نظم باش نعرفو حنايا نظمي بمعنى اخر هاد العمليه. غنخدم بهاد الطريقه هادي. صافي. لان ديجا عارف انا بي توتال وعارف بيان سور كي توتال. الوغ لا بروميير ميثود هي تعويض. لا بروميير ميثود كونسيست انك تكون حافظ بعد هاد لي دو غولاسيون. هادي غنسميها لا غولاسيون نيميرو 1 لا غولاسيون نيميرو 2. تكون حافظهم وكندير لابليكاسيون نيميريك نيشان. نقدر نخدم بهادو سيستيم. الوغ شوف شنو بي توتال؟ هي بي 13 زائد بي 23. دابا حنا كنقلبوا على لي دوز انديكاسيون تاع لي دو وات متر. شنو هي كيو؟ حنا كنعرفوها بانها غاسين 3 بي 13 موان بي 23. عقل بي دائما خاصها تكون بوزيتيف، ولكن كي غروندور الجبريك ممكن تكون بوزيتيف ممكن تكون نيجاتيف. شوف هذه غنسميها ليكواسيون رقم 1 وهذه غنسميها ليكواسيون رقم نيميرو 2. دابا هذه ميثود نيميرو 2. ميثود نيميرو 1 قلنا تعويض نيشان. صافي هذه لا ميثود نيميرو 1. الوغ نجيو دابا هنايا. اش غندير دابا؟ شوف غندير بحال هكا. غنبني سيستيم دابا نظم ياك. سيستيم ا دو ايكواسيون ا دو ايكواسيون وكل ايكواسيون فيها دو انكوني. دونك غتبقى عندي هنا بي 13 بلس بي 23. شوف واش كاين لونجيسترومون ولا ما كاينش. تري بيان لونجيسترومون خدام. وهنا غنقسم على غاسين 3. هاد غاسين 3 غنجيبها لتحت هنا. غتبقى عندي كيو على غاسين 3 ايكالا بي 13 موان بي 23. بيان سور هادي غتبقى سميتها ليكواسيون رقم 1 وهادي غتبقى سميتها ليكواسيون نيميرو 2. دابا غنجمع بيان سور ليكواسيون الاولى مع ليكواسيون الثانيه. غنجمع لي الطرفين ديالهم. صافي. دونك غندير بحال هكا. غنكتب 1 زائد 2 غيبقى عندي بحال هكا الشكل. دونك غنجمع. شوف ناخذ شي كولور اخرى. غتجمع هذا مع هذا. الطرف الاول هذا الطرف الاول وهذا الطرف الثاني. غندير تساوي هاي كاينه هنا. دونك غتبقى لي هنا بي زائد كيو على غاسين 3. والطرف الاخر نجمع لي زوط ياك. غتبقى عندي شحال؟ بي 13 زائد بي 13 هي 2 بي 13 و بي 23 ناقص بي 23 هي 0. صافي. دونك دابا شنو هي بي 13 اللي كنقلب عليها انا؟ هي هادشي هذا كامل. هي بي زائد كيو على غاسين 3 ياك. كلشي على 2 قسمت على 2 اللي كاين هنا. صافي. دونك هادي بي 13 وكلشي عندي دابا ياك. فين هي بي وكي؟ واش هادو عندي ولا ما عنديش؟ هادو بعدا هاد بي عندي ولا ما عنديش؟ هادي عندي وهادي عندي. فين هما؟ ها بي هي 8000 وها كيو هي 5873. وكدير لابليكاسيون نيميريك وبيان سور غادي تلقى كانت خرجت لي انا غتلقاوها هي 5000
هي 5695.40 بيان سور وات. صافي. دونك هادي بي 13. بغيت دابا بي 23 اش غندير؟ اما غنعوض في المعادله الاولى، اما غنعوض في المعادله الثانيه، حيت صافي لقيت المجهول الاول لقيت ولا نكون الاول صافي لقيتو عندي. نخدم بالمعادله الاولى حيت ساهله. دونك المعادله رقم 1 اش عندي فيها؟ عندي فيها بي توتال ايكالا بي 13 زائد بي 23. علاش باغي هادي؟ دونك بي 23 هي ديك بي توتال ناقص بي 13. شنو بي توتال؟ بي توتال هي 8000 لقيناها قبيله، وشنو بي 13 هو هادشي اللي لقيت دابا. دونك ناقص 5695.40. دونك غتلقى بان بي 23 ايكال 2300. Donc bien sûr veuillez vérifier les applications numériques. Voilà ديال بي 23. دونك غنجيو هنا. دونك هادي هي بي 23. صافي مزيان. صافي دونك قلنا دابا هاد لا كيسيون نيميرو هاد لا كيسيون بي pour les indices, pour calculer ou bien pour déterminer les indications P13 P23, il y a deux méthodes. La première méthode consiste à utiliser les deux relations directement. La deuxième méthode consiste à résoudre ce système d'équations à deux inconnus. Alors, هيدي دابا هادشي هذا. يلا نكملو دابا. فين وصلنا دابا؟ لا كيسيون نيميرو 5 هادي كيسيون يعني كلاسيك خدمناها. غير حاجه اخرى، حاجه مهمه انا غنديرها هنايا نتعقلوا عليها. درتها في الكور يعني كنعاود دابا هادشي كنعاودو انا في التيدي في طرافو ديالي في ليزيرسيس. عقلوا لا كاباسيتي اون ايطوال ايكال 3 فوا لا كاباسيتي اون تريونغل. داكشي علاش حنا غالبا الباتري دو كوندونساتور كنكوبليه اون تريونغل، سينون غيولي انكومبرون. شوف لا كاباسيتي اون ايطوال هي 3 فوا لا كاباسيتي اون تريونغل. بمعنى اخر الا خدمنا دي كاباسيتي اون ايطوال غيكون الباتري كبير. هذيك انكومبرون بالعربيه هي كبير يعني عملاق ياك. وحاجه اخرى ملي كنقول كاباسيتي كبيره دونك اوتوماتيكمون يكوت شير. صافي داكشي علاش حنا اون بريفير توجور travailler avec ou bien coupler la batterie les batteries de condensateur en triangle. دائما في التمارين كتلقاو couplé en triangle اغلبيه الاوقات. صافي. Alors on veut relever le facteur de puissance. donc عقلوا على هذه astuce هي مهمه. قال لك اسيدي بغينا لو فاكتور دو بويسونس نطلعوه ناميليوري ل 0.98. وحاجه اخرى عقلوا كوسينوس في الاندستري الا كان فايت 0.86 راه مزيان. صافي الا كانت هذه براتيكمون صافين في الاندستري الا كان قل من 0.86 اوتوماتيكمون كيكون الي اوتوماتيكمون راه الي فيبل. دونك جو دوا لاميليوري. هنا قال لك pour on veut relever le facteur de puissance à 0.98. On branche en tête de l'installation une batterie de condensateur couplée en triangle. Calculer la valeur de la capacité C. C'est معروف. Donc C أنا عارفين إحنا بأن تكون عارفه par cœur. هذا الشيء démontrنا عليه. donc هي P tangente phi moins tangente phi prime sur 3 oméga u carré. Avec oméga هي 2 pi f والفريكونس هو 50 donc automatiquement هي 100 pi. وبيان سور عندك كلشي. الوغ نجيو دابا هنا شنو هو كوسينوس في؟ كوسينوس في اللغه خرج لنا هو 0.8 ياك. وشنو هو كوسينوس في بريم اللي بغا يوصلوا ليه هما؟ بغا يوصلوا ل 0.98. يعني شنو هي في هي كوسينوس موان 1 0.8. وشنو هي في بريم هي كوسينوس موان 1 0.98. دونك صافي غتلقى في دونك غدير الكالكول في غتلقاها غتلقى بيان سور في شحال كتساوي بيان سور الكالكولاتريس بالدوغري وغتلقى في بريم. لقيتي هاد لي دو صافي اون رومبلاس. دونك سي ايكال شحال بي لقيناها هي 8000 قبيله. دونك هي 8000 فوا شوف غنفتح القوس الاول وغنسدو هنا ونقلب على الدينوميناتور ديالي. دونك 3 اوميغا لقيناها هي 100 بي. دونك هنا 100 بي ياك. او شحال هي 400 دونك هي 400 او كاري. بغينا دابا هاد طونجونت في دونك نكتب بحال هكا طونجونت ونفتح الاقواس ديالي موان طونجونت ونفتح الاقواس ديالي. في انا حسبتها
في سيدي خرجت لي هي 36 فاصلة في هادي ملي غتحسب هادشي هذا غتلقاها هاد في هادي غتحطها هنا ملي غتحسب غتلقاها 36,86 دوغري صافي. دونك قلت لكم هاد راه ممكن تجيني نضرب يعني دير طونجونت كوس موان 1 0.8 وتدخل كلشي الكالكولاتريس مي غالبا غتأيتلف لشي قوس كيف ما قلت في ليكزارسيس بريسيدون اي باغ كونسيكون طلع لك مات ايرور. دونك طونجونت ديال من ديال في بريم وشنو هي في بريم هي كوس موان 1 0.98 حسبتها لقيتها هي 11.74 دوغري. دونك ملي غدير دابا ملي غدير يعني الكالكول توتال ملي غتضرب هاد الحساب كامل vous allez trouver bien sûr خاصكم تجي ريكتيفيو الكالكول من بعد نقدروا نكونوا في شي خطا. دونك 2,9 10 à la puissance moins 5 farad. دونك هذه هي لا كاباسيتي سي وسالت ليكزارسيس وبحال هكا كيكون الامتحان الوطني.